الكرة الأرضية مليانة كذابين، ومش حيلا نوع كذابين، عم بحكي لكم عن كذابين كانوا يخبرونا اشياء ترعبنا نحن وصغار، لهيك محضر لكم 5 اشياء كلنا سمعنا فيها نحن وصغار. أول شيء كذبة البطيخ. في مرة كنت قاعد عم باكل بطيخ وبيشوفني بيي عم ببلع البذرة. نيشان شو عم تعمل؟ بلعت البذرة بالغلط. انت بتعرف اذا بلعت بذرة البطيخ بتفرغ بطيخة ببطنك؟ يعني هيدا ال trauma بحد ذاتها، نسوق ابو كيس، نسوق عزرايل، بطيخة عم تفرغ ببطنك هي اكبر trauma مرقت فيها. او مثل وقت تكون قاعد على السوفا عم تحضر TV بس بالقلب. لا يا ستي قوم بكره بتصير اعمى. وكمان بيقولوا لك اذا بتضل عم تبرم في مجال يقلبوا عيونك من محلهم. وين عيوني؟ وقت تطق صبيعك، كل ما يشوفوني اهلي عم طق صبيعي يعيطوا علي ويقولوا لي انه فيهم ينكسروا اذا بعد بطقهم، بس هيدا الشيء اكيد مش مزبوط. واخيرا كانوا كمان يقولوا اذا بلعت العلكه بتبقى ببطنك ل7 سنين. هودي كلهم كذب وما في شيء مزبوط. مثل ما شايف عندك بطيخة عم تفرخ ببطنك، صبيعك مكسرين، عم تخسر نظرك شوي شوي، علقانة علكة ببطنك، وعيونك معقول يقلبوا من محلهم.